السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اجيو معايا نصوبوا هذا الكيك. طبقات اولا الحلوى جات لذيذه بزاف، والشكل ديالها راقي، اللوينات رائعين، وان شاء الله غادي تعجبكم، وجات لذيذه ومنعشه. غندوزو للطريقه ديال التحضير ان شاء الله. ناخذ هنا واحد البيضه ونص، بيضه كامله، والاصفر ديال الاخرى، عفوا الابيض ديال البيضه الثانيه، والاصفر غادي نحتفظوا به. غنزيد عليهم كاس الا ربع ديال السكر، واحد ساشي ديال الفان. وغادي نطلع هذا البيض مزيان باش يولي شويه الحجم ديالو من ظهر. من بعد غنزيد عليه نص كاس فايت، شي شويه ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب، وغادي نطرب شي شويه. بعد غنبدا مع التحريك، غنبدا نضيف واحد كاس الا ربع ديال الزيت، بعد غادي نبدا نضيف الدقيق مع شويه ديال الشوكولاته، عفوا ديال بودر الشوكولاط، كاكاو مور. اللون حسب الذوق، حسب اللي حبيتو، واش بغيتوها تكون غامقه بزاف ولا غير على شكل قهوه. كما درت لي انا، ما درتهاش غامقه بزاف، غير الشكل ديالها مفتوح شي شويه. ديروه غير تاع القياس. بالنسبه للدقيق ما كنعبرش، على حسب الخليط وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق. غنزيد نضيف ساشي ديال خميره بيكين باودر ديال 8 غرام، وزدت واحد شويه من ساشي الاخرى باش نكمل 10 غرام. غنزيد نطرب بالطرب واحد شويه باش كنحل حتى كتولد ديال الدقيق. غنكتفي بهذا القدر. هذا هو الشكل ديال القوام ديالو، جا خفيف، وضروري يكون خفيف شي شويه باش كتجي قطنيه وكتجي رطبه. غنصب الخليط بعد ما حطيت الورق ديال الطهي على المول اللي كيتحل من الجوانب على هذا الشكل، اولا خذوا المول ديال اينوكس، حتى هو كيتحل تقدر تحكموا فيه. غادي نسويه مزيان، وغادي ندخلو الفران، نشعل عليه من التحت ومن الفوق لا، ونقصو على طريقه باش كنطيبوا الكيك دائما. هنا غادي ندوز باش غنوجد الطبقه الثانيه اللي غنحتاجو فيه اصفر بيضه وحيده مع كاس الا ربع سكر. غنحركو مزيان، بعد غادي نضيف الحليب. غنضيف 3 ديال الكيسان ما عامرينش، يعني بحال نقولوا جوج ونص. يمكن ديروا نص لتر كامل ديال الحليب الا حبيتو. معهم كاس ديال رايبي على هذا الشكل، اللون ديال العادي.
رايبي العادي، كنحرك مزيان. بعد كنزيد جوج ديال الفلو ديال 30 ريال اولا درهم، كنزيد جوج ديال الفاني فقط، ماشي ديال النكهات الاخرين فلو ولا ديال الكراميل، الفاني فقط. الا بغيتو شي نكهه اخرى ضيفوها ماشي مشكل. انا درت رايبي، ما بغيتش نخلط، درت غير ديال الفاني عادي. وغادي نحرك مزيان. غادي نزيد نضيف 3 معالق ديال الدقيق الذره او النشا، وغادي نحرك مزيان. وغادي نحطها على نار مهيله مع التحريك المستمر. انا كنحرك وهو كيطيب حتى كيبدا يعقد ليا، وكنعاود نحيدو على نار مهيله. بعد كناخذ المول الكيك ديالي عفوا اللي طابت وبردات، ضروري تبرد. كنتقلب بواحد الكيردون، كناخذ الكاس ديال قهوه سريعه الذوبان، كنصبو عليها من الفوق، اللي هو حتى هو كذلك خصو يكون دافي شويه اولا بارد، وضروري يكون الماء طيب. عاد نضيفو عليه القهوه ونحركو مزيان ونخليوه حتى يبرد شي شويه، عاد كنصبو. صافي الخليط ديالي ها هو بدا كيعقد شي شويه على هذا الشكل، ما خصوش يكون عاقد بزاف باش كيتساوي لينا مقاد. صافي كنزيد نضيف عليه الجبن، اي نوع الجبن عندكم ضيفوه. انا ضفت هاد النوعيه كيدير 240، ضفت تقريبا 3 معالق. الا ما عندكمش ممكن تضيفوا الفرماج زايد ولا كتير ماشي مشكل، او لا تستغناو عليه. وغادي نحرك مزيان. سمحوا لي الا كتسمعوا الصداع الازعاج، لان كنمونطي بالنهار، ما عنديش الوقت بالليل، يعني الوقت تعطلت بزاف البارح، ما ساليتش بكري وما ما مونطيتش هذا الفيديو، ما بغيتش نخليه ثاني حتى الليل. ودابا حاليا كاين صداع، يعني كنمونطي هنايا الشرجم وكلشي كيتقرقب وكلشي لا حول ولا قوه. زعما الصراحه كنتقاتل وصافي، كاين الصداع في هذا الحي هذا. صافي غادي نصبو على الكيك كطبقه ثانيه، وغادي نوزعو مزيان، وغنديها نحطها في الثلاجه، اما غنحط في المجمد باش تسرع ليا العمليه. كنحطها في مجمد وكنعاود ملي كنمشي كنلقاها دغيا تماسكات، ولا ما زربانيش عليه حطوه في الثلاجه تتمسك على خطره. بعد غادي ندوز باش غنوجد الطبقه الثالثه، اللي هي نص لتر ديال الحليب و 3 معالق نشا جوج ساشي ديال الفلو، نفس النوع اللي درت في الطبقه الثانيه، ديال الفاني ديال 30 او درهم. وغادي نخلطهم مزيان. ضروري نحركو داك النشا طلع لينا من تحت، غادا نحطوهم على نار باش ما تلصقش لتحت، مع 3 معالق سكر. وغادي نزيد نضيف النكهه ديال البيستاج، تقريبا 1 معلقه. تقريبا معلقه ديال النكهه ديال البيستاج، وكنحرك مزيان حتى كتطلق ليا كامله مع الحليب. بعد كنحطها على نار مهيله حتى كتماسك ليا وكتبدا تطبق بدا الطبخ.
كنحيدها وكنزيد نضيف عليها قطع الشوكولاته البيضاء وكنبدا نحرك مزيان حتى كيذوب ليا داك الشوكولا. بعد ما تماسكت ليا الطبقه الثانيه كما كتشوفوا غادي نزيد نضيف الطبقه الثالثه وهي سخونه ماشي مشكل، نوزعها وكنعاود نرجع المجمد باش تسرع ليا العمليه، بما نوجد لها الطبقه الرابعه والاخيره. كنسويها وكنديها لنفس البلاصه، كنحطها في المجمد الثاني بسرعه باش تبرد. بعد كندوزو باش غنوجدو الطبقه الاخيره. اول حاجه كناخذ شويه ديال الكاوكاو كونكاسي، كنزيد نحط عليه شويه ديال النكهه ديال البيستاج، وكنفرك بهذا الشكل بيديا باش كنوزع داك الكاوكاو كامل باش يولي على شكل بيستاج. كنزيد شويه حتى كنحصل على اللون اللي بغيت، على اللون البيستاجي. وكنفرك على هذا الشكل في بلاستيكه. صافي بعد ما دخلت ليه داك اللون اللي بغيت على لون البيستاج غنحطو في واحد المقله وغادي نسخنو شي شويه حتى يتماسك تيولي تينشف، حيت كيجي فاز ملي كنكونوا نديروا ليه داك البيستاج كيكون فاز. كنشفوه شي شويه وكنحطوه للتزيين. هنايا غادي ناخذ واحد الكاس الماء مع شويه ديال القهوه ديال سريعه الذوبان، واحد الفلو ديال الدرهم، وغادي نحطو على نار مهيله ومع التحريك المستمر. الكاوكاو هو نشف كما كتشوفوا. بعد ما غليت هاد القهوه مع الماء والفلو كنخليهم حتى كيدفاو شي شويه، كنصبهم على الحلوه ديالنا من الفوق، وكنقويو بهذا الشكل باش ما نحفروش الطبقه اللي لتحت، باش ما يدخلش لينا مع الطبقه التحتانيه. صافي وكنخليه حتى كتماسك شي شويه. بين ما كنزينها كنقد المول باش ما يعوجش لينا، وكنزين بالكاوكاو كونكاسي اللي عملنا له بيستاج. بالنسبه للتزيين حسب الرغبه، زينوا باللي حبيتو. صافي وكنعاود نرجع للثلاجه حتى كتبرد مزيان، تقريبا خليتها 20 دقيقه حتى تماسكت. نتوما خليوها كما حبيتو وقت اللي بغيتو، المهم تشد مزيان. صافي كنخرجها كنزولوا هاد ليطار غير بشويه باش ما نخسروش. صافي كان هذا هو الشكل ديالها، راه تماسكت وشدات راسها. الشكل ديالها جد راقي وزوينه بزاف ولذيذه من داكشي رفيع، ما تشبعوش من اللذه ديالها والجمال ديالها. غنقطع لكم طريف، وما تنساوش تحيدوا الورق اللي فرشتو اللي كيكون لتحت فوق المول اللي كنخوي عليه الكيك، باش ملي نقطعو بحال هكا ما نكونوش واحد نوحلو معاه كنبداو نجرو فيه. كتحيدوا عاد كترجعوا الكيك لبلاصتو عاد كتخدموا عليها. كنقطع لكم الطريف، شوفوا اللوينات، شوفوا الطراوه، جات جميله جدا ومتقونه وجد رقيه ولذيذه وبالصحه والراحه. ما تنساوش ليا لايك للفيديو والتعاليق ديالكم الزوينه اللي كتحفزني وكتشجعني باش كنزيد نعطي احسن ما عندي.
والسلام عليكم، وكنتمنى لكم نهاركم مبروك.